السلام عليكم ورحمة الله. معاكم آلاء طارق. النهاردة هعمل معاكم أفكار لعيد ميلاد أو أي مناسبة عندك، مش مكلفة أبدا، هتشرفك قدام ضيوفك. رخيصة وسريعة، ولو عايزة تكلفيها أكتر هتقدري تكلفيها. عايزاها غير مكلفة وإمكانياتها قليلة، برضو هتقدري تعملي كده وهتشرفك وهتبقى يعني في منتهى اللذاذة. كمان ممكن تنفع عشاء، يعني تنفع حلويات ليلية أو حوادق ليلية عادي جدا تعمليها لولادك. اول حاجة البيتزا هنبدأ بيها، هعملها معاكم دلوقتي. انا بس حبيت اوريكم شكلها والنتيجة النهائية هتبقى عاملة ازاي. طبعا لونها من تحت ذهبي تحفة، العجينة نفسها طعمها تحفة، يعني حتى لو اكلتي العجينة لوحدها هي هايلة. كمان العجينة دي مش بس تقدري تعملي بيها بيتزا، انت كمان تقدري تعملي بيها اي معجنات، تحشيها جبنة، تحشيها لحمة مفرومة، اي حاجة عندك تقدري تعمليها بيها. يعني انا ساعات كتير بعملها زي فكرة بوريك القطايف بالظبط، ممكن ابقى اعملها معاكم في مرة. خلينا بس نشوف المشهد الرومانسي الرائع ده. فظيعة جدا، كانت لسه طالعة من الفرن، تحفة بجد. هتجربوها على ضمانتي، انا مش اول مرة اعملها، انا بقالي سنين بعملها، وحقيقي تحفة، العجينة نفسها رائعة. ودي تاني حاجة هنعملها النهاردة في الفيديو. انا قلت لكم حلو وحادق، سهل وسريع كمان، عملتهم في يوم واحد وما اخدوش وقت خالص. الصنف التاني حلو، واول صنف معانا حادق. المقادير بتاعتي هتكون كيلو الا ربع دقيق، بقسمه على 2، يعني تقريبا 4 كوبايات دقيق. بحط كوبايتين الاول، العجينة بالظبط خطواتها كده. بحط كوبايتين دقيق، وبعدين بحط عليها كيس الخميرة، اي نوع خميرة فورية عندك، ولو عندك خميرة بيرة عادي ممكن تدوبيها في كوباية مية دافية، تأكدي بس ان هي كويسة وتستخدميها، مفيش اي مشكلة. خلاص، كيس خميرة ورشة ملح ومعلقة سكر عشان بيساعد على تفاعل الخميرة. وحطيت معلقة زعتر بتدي طعم حلو قوي للعجينة، ممكن زعتر جاف او زعتر العادي، انا ما كانش عندي زعتر جاف. وحطيت 3 معالق كبار لبن بودرة، مهم قوي بيدي طعم حلو للعجينة. ومعلقة صغيرة بيكنج باودر. وعلى كوبايتين الدقيق هحط كوباية ونص مية دافية، لازم مية دافية علشان الخميرة تشتغل، واقلبهم كلهم مع بعض كويس قوي. هتكون يعني العجينة شوية مش هتكون يعني عجينة متماسكة، لا هي هتكون عجينة سايلة شوية، اقرب شوية لعجينة البان كيك، او اتقل حاجة بسيطة. تمام. انا هنا كنت حاطة كمية دقيق اكتر، فعشان كده زودت مية، بس زي ما بقول لكم انا عندي كيلو الا ربع دقيق، يعني 4 كوبايات. كوبايتين دقيق هحط عليهم كوباية ونص مية دافية، تمام، مع باقي المقادير اللي انا قلتها، بس كده. وهغطيها واحطها في مكان دافي لحد ما تخمر. قد ايه؟ 10 دقايق بس، هي دي عشان كده سموها عجينة ال10 دقايق. اوكي. طيب في الوقت ال10 دقايق دول انا هجهز الصلصة اللي هحطها على العجينة بتاعتي. الصلصة دي هي الصلصة المثالية بالنسبة لي للبيتزا، لكن برضو زي ما بقول لكم ممكن تحطي اي حشوات تانية براحتك، لكن انا عشان هعمل بيتزا فعشان كده هعمل صلصة البيتزا. بشوح بصلاية، ما تقلقوش من البصل، هو مش بيبان، لو قطعتيه اصغر من كده مش هيبان خالص، ممكن تبقى بصلية مبشورة خالص، بس بتفرق جدا جدا في طعم الصلصة بتاعة البيتزا جدا. بشوحها كويس على النار، وبحط لها رشة فلفل اسود، رشة ملح، ممكن كمان تحطي زعتر جاف، ورشة كزبرة جافة، وبعدين هضيف معلقة صلصة طماطم. اوكي، لو عندك طماطم فريش اوكي هتاخد وقت معاكي اكتر انك هتسبكيها، وهيبقى طعمها احلى على فكرة، بس لازم تتسبك كويس قوي. لو ما عندكيش خلاص ممكن نستخدم الصلصة معجون الطماطم الجاهز. اوكي. هنحط معلقة كبيرة وشوية مية، بس يعني ان هي ايه تغلي معاها كده، وخلاص بقت عندنا جاهزة. ما ننساش نحط الملح، بس ما نزودهوش قوي، لان لسه الحشوات اللي هنحطها عليه اذا كانت صدق او بسطرمة او زيتون، الحاجات دي كلها بتحدق معانا البيتزا شوية. تمام. بعد ال10 دقايق ما عدت، خلاص انا بشوف انه العجينه بتاعتي اللي هي مش متماسكه قوي، على وشها كده زي ايه فقاعات
ده دليل ان الخميرة خلاص اشتغلت وهي كده خمرت وبقت تمام. مش لازم حجمها يتضاعف، لان دي مش عجينة متماسكة، فمش هحس قوي بتضاعف الحجم قد ما هحس بالفقاعات اللي على الوش. هضيف ايه بقى؟ هضيف باقي كمية الدقيق اللي عندي، اللي هي كوبايتين دقيق اللي فاضلين عندي. مش هزود مية تاني، خلاص انا حطيت كمية المية في الاول اللي كانت كوباية ونص. انا بس هضيف كوبايتين الدقيق اللي فاضلين، وهحط 3/4 كوباية زيت. يبقى على كيلو الا ربع الدقيق بحط 3/4 كوباية زيت. حلو، تمام. لو عندك عجان للعجاين حلو جدا، هيساعدك قوي في الخطوة دي وهيكون سريع. لو ما عندكيش عجان، انا استخدمت الاسلحة بتاعة العجن الخفيف بتاعة جهاز مضرب البيض. ده مش صح قوي، لان جهاز مضرب البيض مش بيبقى قوي كفاية انه يضرب عجينة سميكة، فده ممكن يأذي الجهاز. لكن انا يا دوب بس يعني بقلبهم ببعض كده بالاسلحة بتاعة العجينة الخفيفة، وبعد كده خلاص يعني انا مش بحتاج عجن كتير، مجرد ان انا اقلب المكونات ببعض خلاص بتبقى جاهزة بالنسبة لي. لو تقدري طبعا تعجني بايدك خير وبركة، هيبقى افضل بكتير. طبعا لو هتعجني بايدك هيكون وقت اكبر، المهم ان المكونات كلها تتعجن كويس ببعض. فعشان كده انا استسهلت الخطوة دي، لان مش بقدر اعجن بايدي كتير. فاللي يريحك، عندك عجان اوكي، عندك مضرب زي ده تقدري تقلبي بس بيه المكونات تمام. عايزة تعجني بايدك حلو جدا. خلاص، بعد ما هنقلب المكونات دي كلها مع بعض، هنبدأ بقى نقسم العجينة ل4 أجزاء. كل جزء فيهم هيعمل لي صينية كبيرة من البيتزا. عايزة تستخدمي ال4 أجزاء للبيتزا عجن اوكي، عايزة تستخدمي جزء فيهم انك تقفليه وتحشيه اي حشوات عصاج او جبن او اي شيء، برضو هتبقى رائعة جدا. هتبقى بديلة لسندوتشات، هتنفع تفطري بيها الصبح او كمان لعشاء يعني مشبع. فعلا وصفات حلوة قوي. وطبعا يعني كأعياد ميلاد 4 صواني بيتزا كبار دي حاجة تحفة، يعني مقاس 30. الصينية دي كبيرة، يعني مقاس تقريبا 30 او 35. فيعني فعلا يعني بتملى السفرة وطعمها حلو قوي. ونوعي بقى في الحشوات، يعني اعملي صينية بسطرمة، صينية صدق، صينية لحوم مشكلة او جبن مشكلة. المارجريتا اللي بتبقى بس زيتون وفلفل وجبن، اهم حاجة بس تكون طعم الجبن حلوة، هو ده اللي بيدي طعم للبيتزا. لكن زي ما قلت لكم هي طعم العجينة نفسها حلو قوي، فمش هتحتاجي انك تكلفي كتير في الحشوات. اللي بيدي طعم حلو قوي العجينة اللبن البودرة. لو ما عندكيش لبن بودرة عادي، ممكن كمية السوائل او يعني كمية المية تقسميها نص مية دافية ونص لبن دافي. لكن بصراحة اللبن البودرة بيفرق جدا في طعم العجينة. اهم خطوة بقى، انا علشان حاطة بيكنج باودر عشان العجينة تطلع هشة وما تكونش يعني زي العيش كده، فمهم قوي ان انا اخرمها بشوكة مثلا، اخرمها كويس قوي عشان ما تنفش جوه الفرن بزيادة. تمام، انا بالنسبة لي كده سمكها كويس قوي كبيتزا، مش هتعليها قوي لان هي جوه الفرن زي ما بقولكوا تنفش حاجة بسيطة. فانا بخرمها عشان ما تنفش بزيادة قوي، تبقى زي الكيك او يعني سمك، تبقى طعمها عيش كده. اوكي، انا الحشو بتاعي النهاردة كان بسطرمة وزيتون وفلفل اخضر. يعني الاساسي في الحشوات بالنسبة لي خلطة الصلصة اللي احنا عملناها مع بعض دي بتقلية البصلة مهمة قوي، ويا سلام كمان لو تحطي عليها توم باودر، بتدي بالظبط طعم الصلصة الجاهزة اللي على البيتزا. والزيتون والفلفل الاخضر، انا اليوم ده ما كانش عندي فلفل اخضر، ما فرقتش كتير، بس بجد الفلفل الاخضر برضو بيفرق قوي في طعمها. والزيتون يفضل يكون زيتون اسود برضو، بيديكي طعم البيتزا الجاهزة. بس هدخلها على الفرن، طبعا فرن مسخن مسبقا، على يعني سخنيه عادي على حرارة عادية، وبعد كده اظبطي حرارته على 200 220 او يعني حرارة وسط. انا الفرن عندي ما فيهوش البوتاجاز، فرن البوتاجاز ما فيهوش درجات حرارة. لو هتعمليه في فرن كهرباء خلاص هيبقى عندك درجات الحرارة، هتعملي على 200 220، مش هنعمله على 180. احنا العجينة دي
او المعجنات السميكة عامة، اللي هي بتكون عجينة مش زي الكيك، تكون عجينة كده نقدر نمسكها بايدينا، ما ينفعش نحطها في الفرن على درجة حرارة منخفضة، هتنشف مننا خلاص. فاحنا الافضل ان احنا نحطها على درجة حرارة عالية، بس مش عالية قوي، لانه في افران بتكون حرارتها عالية بزيادة فبتحرقها بسرعة من تحت. لا انا بقولك 200 220 ده مثالي قوي قوي للفرن. وانتي برضو ادرى بحرارة الفرن بتاعك، ما يكونش زي تسوية الكيك، لا يكون اعلى شوية. تمام. بس دي كانت اخر صينيه معايا، يعني انا عملت 4 صواني بس، يعني اختصرتها معاكم، كله عملته فيه نفس القصه. زي ما بقولك عايزه تستخدمي جزء من العجينه لحشوات تانية اوكي. احنا الكميه اللي معانا دي 4 كوبايات دي عملت 4 صواني كبار، يعني الصينيه دي عشان صغيره شويه ف طلعت شويه عاليه، انا مكنش عايزه كده، فيفضل ان تقسميها ل4 صواني كبار مقاس 30 او 35. بس كده، ودي كانت النتيجة النهائية. استنوا علشان نشوف بقى الحلو مع بعض. بس حبيت يعني اعمل لكم المقطع ده سريع كده علشان تقوموا تعملوها دلوقتي، لان فعلا شكلها يشهي وكمان طعمها احلى بكتير. طبعا زي ما انتوا شايفين اهم حاجة عندنا هو اللون الذهبي ده، ما سيبهاش اكتر من كده. ما تقلقوش لو لقيتوها طرية من فوق عادي، هي وهي سخنة بتكون شوية طرية، لكن مجرد ما بتبرد خلاص بتاخد الملمس المظبوط. اللون الذهبي ده ما يغمقش عن كده عشان ما تكونش ناشفة. اي بواقي تلاجة عندك هتعملي بيها صينية بيتزا بكيس دقيق. بس دي بقى الكيك بتاعتنا، اسهل واحلى كيك تقدر تعمليها في اي وقت. كوبايتين دقيق، حطيت عليهم كيس كيك شيف او كيس بيكنج باودر تكوني واثقه ان هو كويس حلو. بس دي كده في بوله لوحدها. طيب في الخلاط بقى حطيت ايه؟ حطيت 3 بيضات و3/4 كوبايه زيت وكوبايه سكر واحده. حابه زودي سكر اوكي، بس انا بالنسبه لي كوبايه سكر ده حلو قوي. وكوبايه لبن، يبقى كوبايه سكر كوبايه لبن 3 بيضات و3/4 كوبايه زيت. وبضرب كل ده، والفانيليا طبعا لان احنا حاطين بيض. تمام. ويا سلام لو حطيتي معلقه خل، يعني انا اليوم ده نسيت احط معلقه الخل. معلقه الخل بتفتحها جدا، وكمان بتساعد على ان هي تكون هشه كده ونافشه وطعمها يعني هاشش كده. تمام. بس وكمان بتخليها فاتحه مش صفرة. تمام. يبقى انا ضربت المكونات السائله مع بعض في الخلاط، هضيفها على المكونات الجافه بتاعتي اللي هي ايه؟ كوبايتين دقيق وعليهم كيس بيكنج باودر او كيس كيك شيف. كيك شيف ده هو بيكنج باودر ومعاه محسن كيك من شركه دريم يعني. اوكي. انا بثق فيه اكتر لانه ببقى واثقه ان هو يعني بيكنج باودر اللي فيه شغال. ساعات البيكنج باودر العادي لو قعد فتره عندنا مش بيتفاعل كويس. تمام. بس وبقلب المكونات كده على بعض، وبجيب صينية. افضل الصواني اللي يتسوى فيها الكيكات عامة هي الصواني الالومنيوم. ما عندكيش صينية الومنيوم خلاص ممكن تعملي في بايركس، بس ما يفضلش قوي في صواني التيفال، لان هي بتكون السمك بتاع الصينية رفيع، فممكن يحرقها شوية. تمام. او ممكن مثلا ما يطلعهاش ارتفاع واحد. هي الالومنيا افضل حاجة، او الومنيوم افضل حاجة لتسوية الكيكات. ببدرها، بحط لها نقطة زيت وبعدين بحط رشة دقيق كده بحيث ان هي ما تلزقش مني وخلاص. وبحط السائل كله وبدخلها برضو على فرن مسخن مسبقا. انا في الوقت ده دخلتها مع البيتزا. وادخل كده الصينية في الفرن على درجة حرارة 180. بخبطها خبطتين قبل ما تدخل الفرن عشان افرغ اي هواء جواها او الفقاقيع اللي بتكون فوقيها دي. طيب انا دلوقتي هعمل ايه؟ هعمل تركه لطيفه قوي لو احنا بقى هنقدم الكيكه دي في مناسبه. تركه لطيفه قوي هتفرق في الشكل وكمان في الطعم. انا عندي كريم شانتيه عادي بتاع دريم. انا بجيب العبوه اللي هي المعدن دي، بتفضل عندي على طول، بستخدمها في اي وقت انا محتاجاها فيه. بضيف زي ما مكتوب على العبوة تقريبا كان 5 معالق وعليهم
اعتقد كوباية مية مثلجة، مية او لبن، بس هي بالمية افضل لانه المية درجة البرودة بتاعتها بتكون اقوى، فبتكون نتيجة الكريم شانتيه افضل. عايز تعمليها بلبن اوكي مفيش مشكلة، بس تضمني ان هو ساقع كويس، او تحطي معاه قلبين تلج بس. وبضربها بالمضرب عادي جدا. لو وصلتي لهنا ما تنسيش تعملي سبسكرايب او اشتراك في القناة، وتفعلي الجرس عشان تتابعي فيديوهاتي اللي جاية. ولو الفيديو عجبك ما تنسيش تعملي لي لايك عشان تشجعوني انزل لكم فيديوهات اكتر. وكمان اكتبوا لي في الكومنتس ايه الافكار اللي حابين اني اشاركها معاكم. اللون ده هو نوع اسمه سافوري، متهيألي ده من افضل انواع الالوان الطعام يعني. اللون بتاعه قوي جدا، فناخد بالنا عشان ساعات في ناس تبقى فاكره انه السائل ده لونه مش قوي، لا هو قوي جدا لدرجه ان لونه يعني فضل في ايدي تمام، ويعني كان هيبهدل الدنيا زي ما انتوا شايفين. فهو بالظبط اخد يعني نقطتين، عملت اللون البينك. عايزه لون احمر صريح هتزودي شويه. ودي الكيك بعد ما طلعت من الفرن. اللي انا هعمله دلوقتي اني هفضي الكريم شانتيه في كيس حلواني او في القمع بتاع الكريم شانتيه. انا عندي القمع البلاستيك ده لان انا يعني مش غاويه حلويات قوي، فمش بجيب كيس الحلواني، لكن القمع ده عندي بحط القمع بتاع الكريم شانتيه او الشكل بتاع الكريم شانتيه اللي احنا عارفينه ده لما بيطلع شكل وردة، وبس على كده. يعني عايزين بقى تستنوها لما تبرد وتقسميها نصين وتحشيها من جوه، يا سلام. بس ده هيحتاج منك يا اما الكيكه تتاكل في يومها ما تباتش، يا اما هتضطري انك تسقي الكيك باي سوائل عندك، يعني بسيفن اللي هو مشروب ميه غازيه، او حاجه زي ميه بسكر. يعني دي قصه تانية بقى لو احنا عايزين نخليها زي التورته، اوكي. لكن انا هنا كنت بس عايزه اعمل شكل جمالي واحساس بس انه دي مناسبه وبس كده. هو ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناه، وشكرا ليكم، سلام عليكم.